تصلب الشرايين اللي في المخ بيعمل ايه؟ ايه بيبقى رد فعله على الانسان لما بيحصل تصلب في الشرايين؟ اول حاجه ممكن يكون منشأ للجلطات. في حاجات تمام. تانية حلو. زي ما قلنا ان الجلطات ممكن تنشأ من القلب، مهم. ممكن تنشأ من منطقه في الشرايين، واغلبها الشريان السباتي. تمام. ممكن يكون في مناطق ضيقه او تكون فيها تخثرات او مناطق فيها التصلب ده، مهم. ويتخلع من الحته اللي في جدار الشريان. جدار الشريان بيبقى ايه؟ بدل ما هو جدار الشريان، بطانه مفهوم الشريان مفهوم. بتكون ناعمه، تمام. خلقتها ناعمه، واحنا اطفال ناعمه، ومع السن ممكن تتغير، ويسرع التغير العوامل البيئيه اللي قلناها، ويبطئوا الممارسات الصحيه صحيح. اللي هي زي البعد عن التدخين وهكذا. المهم، حصل ان هو كان في قابليه او في ممارسات بيئيه، وحصل تصلب للشريان، وبطانه الشريان تحولت من النعومه الى الخشونه. الخشونه. فبالتالي ممكن يحصل فيها مكان يسموه ثرومبس او منطقه خشنه، وتبدا تضيق، ومع سريان الدم ممكن يخلع منها حاجه اوف. من جدار الشريان، ياي. فيهاجر لفين؟ اه للمخ. مخ. ده بيحصل في كل حته في الجسم، بس احنا بنتكلم عن المخ. فبرضه هيمشي في مسار الدم، وهيروح غالبا للشريان الاوسط، ممكن يروح لاي شريان تاني. الشرايين الخلفيه اللي هي الفقاريه اللي قلناها دي بتتحد تكون شريان اسمه الشريان القاعدي، ويتقسم لشريانين اسمهم الخلفيين. يبقى تمام. كده عندي امامي واوسط وخلفي، ده لتغذيه المخ، والمخ يخلي تغذيه وهكذا. في حاجات تانية ممكن تسببها تصلب الشرايين، آه، اللي هو ضيق الاوعيه الدمويه عموما، ضيق العروق اللي رايحه المخ، ضيق الشرايين اللي رايحه المخ، يقلل الامداد الدموي للمخ عموما. الجلطه في منطقه تسدد، في منطقه من الشرايين تسدد، اذا المنطقه في المخ التي تتغذى بالشريان جرى لها ايه؟ محرومه من الدم، ودي بتبدا تعمل اعراض وعلامات الجلطه. طيب لو المخ كله مش جاي له دم كويس، المخ كله يعاني من قصور الدوره طب ما ده كده الدمويه الجسم كله المخيه. يتعطل كده بقى. مش هيتعطل بقى، هيبقى احنا قلنا قصور، ما هو لو وقف خالص يبقى خلاص لا كده مش هينفع. خلاص موت. انما احنا بنقول قصور، يعني المخ محتاج عدد معين من الملي لترات في الدقيقه، اه. العدد ده بيجي، الكميه دي بتيجي اقل من اللازم، تمام. فبالتالي المخ بيعمل بس مش بكفاءته الكامله. يعمل ايه بقى؟ يعمل يعمل تباطؤ في الفهم بالظبط. وتباطؤ في المرض رد كله الفعل. هنسميه الخرف الوعائي، او الخرف بسبب الاوعيه الدمويه، بسبب خلل الاوعيه الدمويه. الخرف ده اللي منه الزهايمر، لا بس الالزهايمر ده مرض تاني ده مرض خالص. تاني خالص. اه. يتشابه بقى مع هذا المرض في ان المريض ده برضه هنلاقيه بينسى، وساعتها بقى يقولوا زي ما حضرتك تفضلتي كده، ان هو يقولوا ده السن. احنا مش بنعتبر السن في حد ذاته مرض، السن ده يعني تطور طبيعي في الحياه، مرحله من مراحل الحياه، مش لازم اي حد يكبر في السن. ان هو الدنيا تبوظ بالظبط معاه يعني. بالظبط فاحنا لا، احنا بنعتبر ان ده مشكله، ونبدا نتصرف معاها ونتعامل معاها. لو قدرنا نحسن الامداد الدموي للمخ، ونحسن الحاله اللي هو فيها دي، هيتحسن، او على الاقل نقلل من التدهور، نقلل من التدهور. نعمل تباطؤ في المرض. احنا اهدافنا في الطب مم. اما الشفاء التام احيانا مم. اذا تمكنا من ذلك، او آه، تقليل حده المرض. صحيح. او التعايش بطريقه صحيه مع المرض. بالظبط. اه يعني المرض احنا بنقول ان هو الحاجه، ايه المرض وايه الصحه؟ المرض هو الحاجه اللي بتعوق البني ادم عن الوظيفه، صحيح. وظائفه كلها، صحيح. وظائفه الاجتماعيه والمهنيه، كل وظائفه في الحياه. اذا هو تمكن ان هو يؤديها، حتى لو عنده شيء الناس تسميه عله او مرض، فخلاص هو مش مريض. ده احيانا بنسميه التاهيل، ان احنا اهلناه وظيفيا، فكده ده نوع من العلاج. هو لما اخد بالي يعني احنا تقريبا عارفين ايه اللي بيخلي بناخد بالنا من قلبنا ازاي، او بقى الناس عندها الوعي ده. لان امراض القلب انتشرت جدا، ضغط الدم، السكر اثر على القلب وكل الحاجات دي، فبقى في بالممارسة يعني
كل الناس بقى عندها الروشتة الصحية للقلب. امشي، بطل سجاير، كل كويس، نام في اوقات مظبوطه واصحى في اوقات مظبوطه، اعمل تمرينات هو يا ريت كل نفس. الناس يكونوا كده، يعني يا ريت يكون عندهم الوعي كده. لا, لا او اكشلي يعني كتير. احنا ما اه. بنسيبش على جهدنا جهد، يعني زي ما مم. بيقولوا مم. احنا بنعمل برامج لهذا الهدف يعني للجمهور. فعارفه انا عارفه بقول ايه يعني. تمام. فده عارفه القلب خد بالك ومش عارفه ايه وبتاع، وامشي على دواء الضغط، واوعى تاخد بقى الضغط ده بالذات لازم يبقى متظبط. المخ. ما بيتفرجوش بقى. طب لان هم لا بيجوا لنا مش بيتفرج. المخ بقى انصح بايه؟ بص حضرتك، كل اللي هيصلح القلب هيصلح المخ غالبا. اه اوكي. كل اللي هيصلح القلب، لان هو الدم رايح للمخ امم. من القلب. امم. والشرايين المخيه هي زي شرايين حلو. الجسم كله، ما هو تمام. نفس البني ادم. اذا البني ادم ده قلبه حلو ورجله هتبقى حلوه وايده هيبقى حلو ومخه هيبقى كويس. امم. المخ فيه كهرباء، دي هي الاساس بتاعه، ده شغله. لكن تمام. هو عشان يشتغل عايز دم. فلو عنده اي مشكله في الدوره الدمويه، احنا دلوقتي بادئين الحلقه بالكلام على الاوعيه الدمويه المخيه، الاوعيه الايه اها. الدمويه. الاوعيه المخيه. احنا كده الدمويه دي دخلنا مع القلب خلاص. كل يعني الحاجات اللي ريليتد كله. هتخلي القلب وحش هتخلي المخ وحش. اه. حتى القسطره، ما هي قائمه على كتف قسطره القلب. يعني هي قسطره القلب لما اتطورت ايوه. غاروا حلو منها قوي. وقالوا طب نعمل زيهم. نعمل قسطره. ها. طيب احنا معانا فيديو النهارده. عايزين نعرف بقى ازاي بتتعمل القسطره. شفت انا قسطرات كتير للقلب الحقيقه، يعني اتفرجت على حاجات كتير جدا للقلب، وعارفه بتتعمل ازاي، لكن عمري ما شفت قسطره مخ، ولا فكرت حتى احضر حاجه من دي، لان مش عارفه ليه بخاف على المخ قوي. بعد الشر. هو ده اللي يعني الواحد سلام قول من رب رحيم. يعني الواحد ممكن يبقى عليل في حاجة بتاع إلا مخه، لو المخ فيه علة مذلة. يعني احنا صح؟ يعني مش عايزين نضايق لا ما أنا حد يعني. بتكلم لا أنا بقول الحق ان هو مش يحمي نفسه، يحمي يحمي نفسه عشان ما نفسه. يحصلش كده. بالظبط بالظبط. كده. لأن هي ده خاصة الحاجة ان في حاجات كتيرة زي ما حضرتك قلت، حاجات كتيرة هي في ايدينا نتحكم فيها. يعني التدخين ما ده في ايدينا، بالظبط. ضبط الضغط في ايدينا، ضبط السكر في ايدينا، التحكم في نسبة مستوى الدهون في الدم في ايدينا، الحركة وممارسة الرياضة دي حاجة في ايدينا.